في الجزء الثاني من المستوى المتوسط مع محاكي الدولفين راح نبدأ من صيغ الألعاب وكيفية ضغطها لتوفير المساحة. بعدها نستعرض الإعدادات الخاصة بكل لعبة. بعد ذلك لمحة سريعة عن تحسين الرسوميات، وما ننسى قسم الهاكات وأكواد الغش. فخلونا نبدأ. السلام عليكم. أول خطوة اختيار الصيغة المناسبة. أفضل صيغة حاليا هي ال RVZ لأنها تعطي نفس بيانات الآيزو تماما وبحجم أصغر وسرعة تحميل أعلى، والأهم أنك تقدر ترجعها إلى الآيزو متى ما احتجت إلى ذلك. لكن متى تستخدم الآيزو؟ في العادة إذا كنت ترغب في تعديل اللعبة بشكل مباشر أو تشغلها على جهاز وي معدل لازم ترجع إلى هذه الصيغة. أما باقي الصيغ مثل WBFS تعمل بشكل ممتاز لكنها مصممة بالأساس لجهاز الوي الحقيقي مع اليو اس بي لودر. في صيغة ثانية وهي صيغة ال WIA. ميزة هذه الصيغة إنها تضغط اللعبة بشكل أعلى من صيغة ال RVZ لكنها أبطأ في الأداء، لذلك مناسبة للتخزين فقط وليس للعب. أما صيغة ال GCZ صيغة قديمة وغير مفيدة كذلك. مثلا عندنا لعبة سبايدر مان إدج، كل عليك كليك يمين ثم الذهاب إلى خيار كونفيرت فايل أو تحويل الملف. بعد ذلك تضغط على تلقائي بدون ما تعدل على إعداد، بيظهر لك نافذة الحفظ. تحدد مسار اللعبة، طبعا تتأكد هي للوي أو لا الجيم كيوب عشان ما تلخبط في المجلدات. طبعا هي للوي، نسوي حفظ وتلقائيا راح يتم تحويل اللعبة، وبهذا تم النجاح. في السابق كان حجم اللعبة 4 جيجا و300 ميجا، والآن أصبح حجم اللعبة 1 جيجا، يعني وفرت مساحة كبيرة جدا. الآن بعد التحويل كليك يمين ثم حذف هذا الملف. ممكن تلاقيها بصيغة ال WFS وهي صيغة ما يدعمها الدولفين مباشرة. في هذه الحالة نحتاج إلى برنامج اسمه وي بيك أب مانجر. بعد ما تحمل هذا الملف راح اتركه في المدونة، كليك يمين ثم استخراج إلى سطح المكتب كما في الشكل الواضح أمامك. دبل كليك نفك هذا المجلد ثم نشغل. بيظهر هل ترغب في السماح لهذا التطبيق؟ نضغط على نعم. بعد ما نشغل برنامج الوي بيك اب مانجر بإمكانك تحديد مجلد الألعاب بشكل كامل عن طريق خيار اد فولدر مجلدات والفايل كملف واحد. راح نحدد المجلد ثم الذهاب إلى المسار، نحدد ثم موافق. تظهر لك الألعاب اللي بصيغة ال WBFS، فبإمكانك تحددها كامل كما هو واضح أمامك ثم تحولها بشكل مباشر. لكن بالنسبة لي مثلا بختار لعبة واحدة مثلا ماريو كارت 8 ثم نضغط على خيار ترانز ثم تحديد صيغة الآيزو. راح نحدد نفس المسار اللي فيه اللعبة أو تحدد أي مسار مناسب لك. بالنسبة لي راح أرجحها في نفس مسار الوي. بهذا تم التحويل بشكل مباشر. راح تلاحظ وجود لعبة ماريو كارت بصيغة الآيزو. الآن نسوي إغلاق هنا ثم نقدر نحذف هذه الصيغة ثم تحويل صيغة الآيزو إلى صيغة الار في زد ثم تحويل بنفس الفكرة ثم حفظ. الآن تم التحويل. راح تلاحظ صيغة الار في زد موجودة وراح نحذف صيغة الايزو. كليك يمين ثم نضغط على خيار بروبرتايز أو خصائص. بعد ذلك كليك يمين ونضغط على صفحة الويكي. كل لعبة في موقع الويكي لها صفحة مرتبة بنفس الشكل الواضح أمامك مثل ما تشوف ماريو كارت. الفكرة في هذه الصفحة إنها مرجع كامل أو مرجع متكامل لكل شيء تحتاجه عن اللعبة يكون موجود أمامك. أول قسم لدينا وهو قسم يوضح الملاحظات الأساسية زي موضوع الأيدي والخرائط، أن اللعبة تدعم الجيم كيوب وأيضا الوي ريموت. المشكلة تصير إذا ضبط نفس إعدادات اليد في القسمين. خلوني أوريكم. مثل ما تلاحظ هنا تعمل كأنها يدين بنفس الوقت وهنا يصير التعارض. الحل أنك تختار يد واحدة، يعني القسم الأول نان والقسم الثاني راح تكون هي يد التحكم. بمعنى إذا اخترت الوي ريموت حدد هنا في قالة البورت في قسم الجيم كيوب على نان والعكس كذلك. طيب كذا ممتاز، لكن السؤال كيف أعرف أساسا أي نوع تدعم اللعبة؟ الإجابة موجودة في نفس صفحة الويكي لأي لعبة في قسم يسمى Input Methods. وكمثال هنا في لعبة ماريو كارت تجد مكتوب بوضوح أن اللعبة تقدر تلعبها في أكثر من نوع، يعني عندك 4 طرق أنك تلعب هذه اللعبة: الوي ريموت لوحده أو وي ريموت مع النوتشك أو كلاسيك كنترولر أو الجيم كيوب كنترولر. إذا كنت تستخدم الوي ريموت راح تعطل هذه القائمة هنا ثم تجي هنا وتفعل خيار الوي
ريموت تضبط هذه الاعدادات وتربطها بالازرار الاساسيه بدون اضافه نوت شوك في قسم الاكستنشن. اذا كان تبغى تستخدم الوي ريموت مع النوت شوك راح تسوي الاعدادات بالاضافه هنا تحدد خيار النوت شوك ثم تضغط على خيار كونفيجر وثم تسوي الاعداد مع خيار النوت شوك. اذا كان خيار الكلاسيك كنترولر راح تجي هنا ثم تحدد خيار كلاسيك كنترولر وتسوي الاعداد بناء على المطلوب. نرجع الان نكمل التوضيحات. إذا تم تغيير إعداد الرسوم أثناء السباق ممكن تختفي الخريطة في يمين الشاشة أو وجوه الشخصيات. ما راح تحدث هذه المشكلة إذا تم تعطيل خيار ستور. نجي من هنا روبوتايز ثم كونفيجر ثم جرافيك. بعد ذلك نرجع نعيد. ما راح تحدث هذه المشكلة إذا تم تعطيل خيار ستور EFB copies to taxure only. يعني إذا تم تعطيل هذا الخيار يعني لو شلنا الصح هنا راح تحل هذه المشكلة وبكذا ما راح ترجع. لكن إذا كان مفعل راح تصير لك هذه المشكلة. النقطة التالية وهي الكوين رانز. مثل ما تلاحظ في الصورة هنا خريطة الأرينا ما تتحدث صح وأحيانا تبين العملات بشكل غلط. إذا كان خيار التاكس فور كاش اكيورسي مضبوط على الفاست فلازم انك تغير هذا الاعداد الى السيف. طيب النقطه التاليه الوي كونكت 24 خدمات الاونلاين زي الاخبار والطقس والمحاكي ما يدعمها. الزبده تجاهلها وركز على اللعبه. ننزل للخيار التالي. هنا اذا وضعت صوره الوي وما ظهرت السبب ان هذا الخيار شغال فالافضل انك تعطل هذا الخيار هو افتراضيا معطل. النقطه التاليه وهي العدسه او تاثير العدسه. اذا وجهت الكاميرا الى الشمس وما في تاثير للعدسه فالسبب ان هذا الخيار مفعل فالافضل تعطيله عشان تظهر او يظهر هذا التاثير لديك. فهنا برضو يحتاج الى التعطيل. النقطه التاليه وهو خيار البال 50. فلو شغلت اللعبه على وضع البال 50 بعض التاثيرات البصريه ما تشتغل صح مع الدايركت 11 او دايركت 12. فالحل اما انك تلعب بخيار الاوبن جي ال من هنا تجي ثم تحدد خيار الاوبن جي ال او انك تغير النظام الى بال 60 عشان تشتغل طبيعي. بعد ذلك نجد قسم انهانسمنتس في لعبه ماريو كارت بمرحله مصنع الضفادع. مثل ما تلاحظ هنا لاحظ ان الاسهم اللي على السيور تختفي تدريجيا وانت تقرب منها. لكن اذا فعلت خيار الانستروبيك فلترن مثل ما تلاحظ هنا اذا فعلت هذا الخيار او رفعت الدقه الى 2x او 3x او كل ما زاد هذا الرقم الاسهم هذه تبدا تختفي بشكل سريع. يعني كانها تتلاشى بسرعه غير طبيعيه قبل وقتها. ممكن يبالغ المحاكي في الاضاءه او يخفي مؤثرات اذا لعبت بخيارات معينه مثل خيارات الاي اف بي الموجوده في الهاكس هنا. بعد ذلك عندنا خيار الفريمات. مثل ما تلاحظ امامك هنا بالطول الجماعي مع 3 أو 4 لاعبين اللعبة يصير فيها هبوط الفريمات يوصل بدل ما يكون في 60 فريم راح يصير فيه دروب إلى 30 فريم. فالحل تلقائيا هي عن طريق أكواد الجيكو أنك تضيفها في هذا الخيار. كل عليك أنك تسوي تحميل أو إذا ما كانت موجودة بإمكانك إضافتها بشكل يدوي عن طريق آد ثم كتابة الرمز ثم نسخ هذه الأكواد ووضعها في خانة الأكواد. هنا راح تكون الملاحظات بإمكانك كتابة إن هذه الأكواد خاصة بالملتي بلاير اللي نسخة البال فيرجن. فهنا راح نكتب حسب ما ترغب ثم تسوي لها حفظ ثم تنزل آخر شيء راح تلاقيها موجودة في الأسفل. هذه بالنسبة إلى هذا الكود. طبعا هنا في ملاحظة ثانية في 30 فريم. إذا جهازك ضعيف في أكواد ثانية تجبر اللعبة إنها تعمل ب30 فريم ثابتة حتى في الطور الفردي عشان يصير الأداء أنعم وسلس. بنفس الخطوات السابقة تقدر تضيف هذه الأكواد. بعد ذلك عندنا حزم تكستشر HD منها الحجم الصغير ومنها الحجم الكبير وتخلي اللعبة بشكل أجمل يعني كأنها ريماستر. لكن لأن موضوعها متقدم شوي ويحتاج تفاصيل أكثر راح نشرحه في مستويات القادمة بإذن الله. بعد ذلك عندنا البلوم الضوء اللي حول الشمعة بيطلع المشهد مكرر ويشوه المشهد. فالحل هنا إما أنك تشيل هذا التفعيل سكيلد EFB كوبي أو بإمكانك استخدام الجرافيك مود مثل ما هو واضح هنا تقدر تفعل هذا الخيار راح يحل لك هذه المشكلة. بعد ذلك عندنا خيار ميموري سايز اوف رايد. هذا الخيار ما له أي فائدة مع اللعبة الأصلية وممكن تتعطل اللعبة إذا شغلته بدون سبب. لكن بعض التعديلات أو بعض تعديلات ماريو كارت اللي هي ال HD تاكشور تحتاج ذاكرة إضافية عشان نضيف مسارات أكثر أو خامات بأعلى جودة. هذا الخيار ترجع إلى الكونفيج ثم أدفانسد وهذا هو الخيار بإمكانك تفعيله من هنا وثم رفع القيمة. وإذا تغير اللعبة لازم ترجع تعطل هذا الخيار
ثم ترجع تشغل الألعاب بشكل عادي. يعتبر هذا القسم تحديدا قسم الكونفيجريشن هو المرجع النهائي اللي يوريك الإعدادات الصحيحة لتشغيل اللعبة بأفضل توافق. لكن من المهم أنك تعرف أن مو كل الألعاب تحتاج تعديلات هنا. بعض الألعاب ممكن تجد أنها غير متطلبة، فخلونا نجرب مثلا لعبة سبايدر مان. تلاحظ هنا أن هذه اللعبة تعمل على الإعدادات الافتراضية وغير متطلبة، لا يوجد لها مشاكل، ولكن الماريو كارت متطلبة بعض الشيء. فمثل ما هو واضح هنا في الجرافيك الإعدادات المطلوب أنك تعدلها، فترجع إلى ماريو كارت ثم خصائص، بعد ذلك الجيم كونفيج، ثم نبدأ نعدل المتطلب. فهنا التاكشر فلترنج الوضع الافتراضي، وين التاكشر فلترنج تجي على الجرافيك ثم على انهانسمنت، وهنا راح نخليها على الديفولت. بعد ذلك ستور تاكشور راح نعطل هذا الخيار، اذا كان مفعل راح تشيل علامه الصح. بعد ذلك تاكشور كاش اكيورسي راح نجي على الهاكس ثم نرجع هذه القيمه على سيف مثل ما هو واضح، ثم ستور اكس اف بي راح نشيل علامه الصح من هنا ثم اغلاق. الآن أصبحت لعبة ماريو كارت جاهزة. بعد قسم الكونفيجريشن نجي لقسم التوافق، يوضح أي من الإصدار بدأ المحاكي يعمل بشكل صحيح، وهنا قسم التيستينج أو التجربة، وأخيرا قسم الجيم بلاي فيديوز أو تجارب الألعاب التشغيلية. الآن نرجع نتكلم عن إعدادات الرسوميات العامة في الدولفين، لا تخص لعبة معينة بل تطبق على كل الألعاب، وهنا تقدر فعليا تحسن شكل الألعاب وأدائها. فنجي على خيار الجرافيك ثم انهانسمنت، بعد ذلك دقة داخلية أو انتر ريزولوشن. الدقة الافتراضية هنا اللي هي تكون على جهاز الكونسل وعلى الأجهزة المتوسطة، ويفضل أنها تكون 2x أو 3x كأفضل خيار مناسب يكون متوافق مع الشاشة، حتى ما يكون في مشاكل في التزامن أو الفريمات أو يصير معك دروب فريم. بالنسبة لي عندي شاشة 1080 فبخليه على هذه القيمة. بعد كذا عندنا خيار انتي اليازن ينعم الحواف ويخلي الرسوم أنظف، لكنه يضعف كرت الشاشة، فالنصيحة يبقى كما هو بالإعداد الافتراضي إلا إذا كان جهازك قوي وتبغى شكل أنعم. خيار انستروبيك فلترن يحسن وضوح الأرضيات والمسافات البعيدة، والجميل أنه ما يضغط على الأداء فممكن تفعله بأمان، ولكن في بعض الألعاب زي ما شفنا في ماريو كارت يسبب بعض المشاكل. الخيار الافتراضي كمان عندنا هذا الخيار يحسن الإضاءة والظلال بشكل ملحوظ، ولكنه يستهلك موارد أكبر، فجربوا إذا كان عندك الجهاز قدراته ممتازة. أما خيار الوايد سكرين هذا يعطيك شاشة أوسع ويكون ممتاز أحيانا، وبعض الأحيان يسبب تمدد في الصورة، فالأفضل تجربه حسب اللعبة إذا كان مناسب بإمكانك تفعله. بعد ذلك عندنا قسم الهاكس، في عدة خيارات هنا ترفع الأداء، لكن بعضها ممكن يسبب مشاكل. مثلا عندنا خيار سكيب أكسس هنا يضاعف السرعة في الألعاب الثقيلة. الخيار التالي يعطيك أداء ممتاز، لكن لو لاحظت إن في شاشة سوداء أو HUD مختفي، الحل انك تبدله الى خيار الاي اف بي 2 رام، يعني شلت هذا الصح راح يكون هذا مفعل بشكل تلقائي. هذه هي الفكرة من هذا الخيار. وفي نافذة الادفانسد هنا عندنا عرض الفريمات، يعرض لك الفريمات عشان تقدر تتابع اداء اللعبة لحظة بلحظة. واخيرا خيار فول سكرين هنا يسهل عليك التنقل بين اللعبة والبرامج الثانية، لكن ممكن يستهلك شوية من الاداء. الآن نجي إلى إعدادات AR كودز، وهذه الأكواد الكلاسيكية اللي كانت تستخدم قديما على أجهزة الجيم كيوب والوي. وظيفتها مباشرة وبسيطة، تغير قيم معينة في اللعبة، مثلا دم لا نهائي، طاقة لا نهائية، أو فتح شخصيات. أما الجيكو كود هذه أحدث وأكثر مرونة من ال AR، مو بس غش التقليدي، لكن من خلالها تقدر تسوي تعديلات أعمق، مثل تغيير في الرسومات، التحكم، أو حتى إصلاح مشاكل داخل اللعبة. فالميزة في الدولفين الآن عندك خيارين مع بعض. إذا اللعبة قديمة من أيام الجيم كيوب فالغالب تلاقي أكواد بنظام ال AR كود، أما الجيكو كود بإمكانك تحمل أساسا الأكواد بكل سهولة، ضغطة زر راح توفر عليك الإدخال وما إلى ذلك. نتجه لنافذة اسمها فيرفاي، فكرتها انها تفحص اللعبة وتتأكد اذا النسخة عندك اصلية او لا. المحكي يحسب لك قيم رقمية ويقارنها مع موقع الريدمب اللي هو المرجع العالمي للنسخ الاصلية، فلما تضغط على الفحص هنا ظهرت النسخة سليمة. لكن ممكن بعض النسخ، خلونا نجرب نسخة عشوائية مثلا سبايدر مان،
مثل ما هو واضح هنا في المحاكي. هنا أعطاني ملاحظتين. الأولى هنا قسم التحديث مفقود، وهذا شيء ما هو خطير، وكثير من النسخ تجي بهذه المشكلة. النقطة الثانية هنا في أخطاء في بلوكات غير مستخدمة وغالبا ما تأثر على الأداء. وتحت مكتوب هنا إن هذه النسخة باد دمب، هذا معناه أن النسخة ما هي مطابقة للأصل 100%. وهنا لازم تفهم نقطة معينة، باد دمب ما يعني بالضرورة إن اللعبة ما تشتغل، ممكن تعمل معك بشكل طبيعي، وفي احتمال إنك تواجه مشاكل أو نقص في البيانات. فالخلاصة هنا الفيرفايند يساعدك تعرف هل النسخة نظيفة أو أصلية أو فيها تعديلات وأخطاء. ولو تبغى تلعب بأمان تام الأفضل تدور على نسخة يطلع فيها الوضع جود دمب. وبكذا نكون وصلنا إلى نهاية الجزء الثاني في دليل محاكي الدولفين. ولا تنسوا تدعموا السلسلة بالاشتراك وتفعيل التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. أشوفكم في الدرس القادم، تمنياتي لكم بالتوفيق، في أمان الله.